عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مرة تشوفيني اشتركي في القناة، ولو مشتركة لايك وشير، وتعالوا اتفرجوا على اللي حصل لي. انا لسه طبعا منضفة معاكم تنظيفة العيد، ما كملناش فيها، ما كملتش اسبوع، والله ما كملت اسبوع. اللي حصل ان انا دخلت اغسل الاطباق، ببص لقيت على الارض مية بصابون اهي. انا طبعا شدتها بالمساحة، نزلتها على البلاعة على طول، بس كل ما كل ما اغسل الاطباق الاقي الميه عماله تزيد. انا قلت يمكن حاجه بتقع مني انا، بس انا مش من عادتي ان انا بوقع اصلا ميه على الارض وانا شغاله. فبعدين جيت ببص لقيت الكوع بتاع الحوض ده اهو، الكوع ده لقيته اتخلع. طبعا الضرفه دي انا حاطه فيها الخزين بتاعي، الصابون السائل، المكرونات، الشاور، الشامبو، السكر، اي حاجه يعني. انا عامله رف للحاجات المسحوق والحاجات دي، وعامله رف للاكل. انا بدات طبعا افضي خالص، والرف اللي تحت ده اهو نشفته. وبعدين قلت تعالوا بقى مفرجكم على اللي حصل لي اهو. هنا كنت حاطه الحاجات البلاستيكات والحاجات دي، وداخله علشان انا اغسل الاطباق، لقيت الارض عماله تغرق معايا. فضيت هنا لان طبعا كان في كورن فليكس وكان في الحاجات دي كلها اهو. شوفوا حتى عماله افضي الحاجه فين اهو. فضيت البلاستيكات وفضيت الحاجه كلها. هنا هي المكرونه واللازانيا والسباكيتي والجيلي والعدس، كل الحاجه لقيتها بايظه. هنا لقيت علبه كورن فليكس اصلا باشت اهي، الحمد لله ما كانش فيها الا حبه صغيرين اهو. وعلبه اللازانيا دي الكرتونه بتاعتها لقيتها باشت. ملحقناش، على طول هننضف كل ده مع بعض. شوفوا طبعا كل الدنيا اتكركبت حواليا. هعمل ايه؟ هبدا دلوقتي بقى. انا صلحت الكوع وخلاص الحمد لله، ما عادش بينزل ميه، ومسحت الميه في الارض مسح كده اي كلام. هغسل بقى المواعين دي وبعدين نبدا نرص الظرف مع بعض. خليكم معايا كده اهو. خلصنا غسيل الاطباق اهو، ورصينا الحاجه، ما عادش عندنا اي حاجه، لا اطباق ولا كوبايات ولا اي حاجه، والحوض بقى زي الفل اهو. دي عشان بس ما حدش يقول لي ان هي مش نظيفه، دي خربشه في البلاط نفسه. خلاص هنيجي بقى هنعمل ايه؟ هنكمل بقى نفضي الظرف، بقيه الحاجات اللي في الضرفه دي، لان انا ما كانش عندي مكان ان انا اكمل ان انا افضي الحاجات دي. هرجع بقى افضي الحاجات دي ونرجع نشوف هنعمل ايه فيها. خلاص كده الارفف كلها اهي فضيت معايا، ما عادش فيها اي حاجه، كله خلاص. هعمل ايه بقى؟ هجيب الصابون السائل والسبونشه، وهمسك الارفف دي كلها هغسلها اهي، عشان طبعا اثر الميه والصابون والحاجات دي. وهنا انا بحط حاجات اكل. هغسل الرفين كويس وانشفهم ونرجع تاني اهو. مسحت الارفف اهي، ما عادش فيها حاجه خالص، ونشفت خالص، ما عادش فيها اي حاجه، بقت زي الفل. هنبدا بقى نجيب الحاجه ونرصها. انا برص في الجنب ده علشان الارتفاع بتاعه كويس، برص فيه الازايز بتاعه اللي هو المسحوق الغسيل، والحاجات اللي هي الازايز الطويله. وبعدين هوريكم انا كملت رصه ازاي. تيجي نشوف بقى المطبخ بعد ما رصيناه. ما خدش معانا 10 دقايق لان كل حاجه مغسوله ونظيفه. هنا رصيت اهو الحاجات المسحوق جوه، بس مش هتبقى ظاهره. الجل والمعطر والحاجات دي كلها بتاعت الملابس. وهنا البلاستيكات اهو، والصابون السائل اهو، وجوه الكلور والفلاش. وهنا المصفى دي انا ما كنتش بستعملها، لقيت لونها مغير كده مش تمام، حطيت فيها بقى الاسبونشات والسلك الناعم والسلك بتاع الستيل والحاجات دي كلها اهي. وجنبها وراها هناك ازازه صابون سائل تانية. اللي هيقولي بتجيبي حاجات، يعني عندك صابون سائل وجايبه صابون سائل ليه؟ لان انا هنا مش بشتري الحاجه غير لما بينزل عليها عروض. طريقه للتوفير، يعني انا هنا بينزل في الماركتات مثلا كل شهر او شهرين بينزل عليها عرض. الحاجه مثلا اللي ب 30 35 ريال، في العرض الاقيها نازله مثلا ب 10 ريال، حاجه من دي. فاقوم جايبه منها 2، ان بحيث ان انا استعملها الشهر ده والشهر اللي جاي، فاهميني؟ علشان منها توفير، ومنها يبقى عندي الحاجه موجوده. ممكن الشهر اللي جاي يحصل حاجه، اقدر ان انا اكون عندي متطلباتي، ما بقاش مخنوقه من المصاريف والحاجات دي. وبرده الحاجه لما بتبقى موجوده في البيت بتبقى كويسه. وهي يا دوب انا بجيب الحاجه اللي بستعملها وحاجه واحده تانية احتياطي، يعني بحيث ان انا اكمل الشهر، وممكن الشهر اللي جاي ممكن لو احتاج على اخره، فاهميني؟
انا بنزل مره واحده بس سوق الخضار، اجيب كل خضار الشهر مره واحده، وهبقى اقول لكم انا ازاي بحافظ على الجزر والخيار والحاجات دي كلها من الشهر للشهر او كل 3 اسابيع مثلا، وبعملهم ازاي في التلاجة وبرصهم ازاي. والحاجات اللي انا بنزل اجيبها دي اللي هي برضو مساحيق الغسيل والدوني والزيت الاكل والحاجات دي كلها، لان هنا بقى مفيش بقى حاجه اسمها تموين والكلام ده، في طبعا بس دول للمقيمين في البلد اللي هم اهل البلد، لكن احنا مغتربين ملناش حاجات من دي. هنا اهو رصيت بقى اللي فوق المنظفات وحاجات البلاستيكات دي اللي بستعملها، دي اللي هي العلب بتاعت ايكيا اللي انا بستعملها في التخزين، وهنا الاطباق اللي انا بستعملها معاكم، ودي مصافي واطباق برضو بلاستيكات، وهنا الرز البسمتي والسكر خلاص، وده رز مصري. هنا بقى الجيلي والمكرونه، ودي البسبوسه واللازانيا وكل الحاجات ايه الخاصه بالاكل، والدقيق الابيض. خلاص تمام كده، يبقى هنا الضرفه دي بتاعتنا خلصت، مسحتها من جوه ومن بره، ما عادش فيها اي حاجه، خلاص كده تمام. عبيت هنا صابونه ازازه الصابون السائل دي، همسح الحوض تاني، وهنا همسح الرخامه. شوفوا الارض نطفت ازاي، ما عادش اي حاجه موجوده، كله اتشال وما عادش اي حاجه. هغسل بقى البوتاجاز لان عليه هنا بقع مكان الطبيخ وكده، وهنا برضو هنضف الارفف دي، خلاص الملح ده خلص ما عندوش لازمه. هنضف الارفف دي وامسحها بالمره، ونمسح الارضيه ونشوف في الاخر شكل المطبخ بتاعنا عامل ازاي. هنا بقى نيجي للبوتاجاز بتاعنا اهو، هنشيل العيون بتاعته وابدا اغسله معاكم. انا كنت هغسله لوحده بس قلت اما اجي اتكلم معاكم شويه. البوتاجاز اهو انا بغسله بالسبونشه دي اللي غسلت بيها الاطباق وخلاص هرميها، فقلت اغسل بيها بقى مره واحده وبعدين تترمي خلاص. اتعلمي ان انت ما تعتمديش على حد او ما تستنيش حد، اعملي حاجتك بنفسك. بصي من يوم ما تتجوزي كده اعتبري نفسك كهربائي وسباك وكل حاجه بصراحه يعني، لان انت ممكن تتحطي ان انت تبقي لوحدك، فلازم تسدي في الموقف اللي انت هتبقي محطوطه فيه، مش هتستني حد يجي يعملك. بس خدي بالك طبعا، اشتغلي بحرص وبالراحه على نفسك وربنا يعينك ان شاء الله. ادي كده البوتاجاز بتاعنا اهو، شوفوا عشان انا بغسله كل يوم اهو، ما عادش فيه اي حاجه. همسحه بقى بالقماشه المبلوله وكده، يبقى البوتاجاز بتاعنا بقى زي الفل وبيلمع وما عادش فيه اي حاجه. ادي البوتاجاز بتاعي اهو نضف وبقى زي الفل. احط الشبك بتاعه بقى كده خلاص كده تمام. وادي الرخامه بتاعتنا اهي بتلمع، ما عادش فيها اي حاجه، اللي فيها ده بس من الميه بخل اللي انا مسحها بيها اهو، ما عادش فيها اي حاجه. وادي هنا برضو الدولاب بتاعنا ده بقى زي الفل اهو ومتروق، ما فيش في اي حاجه، كل حاجه مكانها. هنا شويه الكورن فليكس دول اللي العلبه بتاعتهم باشت، مخليهم كده في البوله دي، كمان شويه كده ابقى احط عليهم شويه لبن واعملهم للبنات. ودي لازانيا هعملها معاكم ان شاء الله، بس فيديو تاني بقى هعمل لازانيا معاكم. وخلاص كده اهو ما عادش اي حاجه، همسح الارضيه بس وكده يبقى المطبخ بتاعي بقى زي الفل. ونقول كده ما شاء الله لا قوه الا بالله، خلصنا اهو. ادي الحوض بتاعنا اهو زي الفل، ما عادش فيه اي حاجه ونضيف. ومسحت كمان الحيطان بقماشه فيها فيبه كده ورجعت مسحتها بالخل. وادي الارض بتاعتنا اهي بقت بتلمع، غسلتها بصابون سائل ونقطه ديتول. والارفف بتاعتنا زي ما قلنا اهي خلاص تمام. والبوتاجاز بتاعي ده نفسي بقى النهارده انه ما يتفتحش تاني خلاص، بس الامل ده يعني هيبقى ضعيف جدا، يعني بنسبه 10%. اكيد لسه هنعمل عشاء. وادي التربو بتاعي برضو نضيف، مفيش في اي حاجه. وقلنا ده الكورن فليكس وده البقسماط بتاع البنات بيحبوا ياكلوه. واللازانيا هنعملها بكره ان شاء الله مع بعض. وخلاص واخيرا هصب بقى كوبايه شاي لنفسي كده، اقعد بقى ارتاح واصلي المغرب ونقعد انا والبنات مع بعض. عايزه اقول لكم ما تكسلوش، قوموا شوفوا كل اللي وراكم، ما توقفوش الدنيا على حاجه، ما توقفوش تستنوا حد يعمل معاكم حاجه. خلصي وانجزي وقتك مع نفسك. واقول ايه تاني مش عارفه، خلاص كده كفايه، انا هبطت خلاص، الجو حر قوي.
هاخد بقى كوبايه الشاي بتاعتي دي واخرج. وكل سنه وانتم طيبين، واشوفكم على خير في حلقه جديده ان شاء الله. وما تنسونيش في اللايك لو الفيديو عجبكم. باي باي.